منو؟ شو طبيت قبل؟ تفضل، منو انت؟ انا اعمالك الصالحة وجيت حتى ابشرك. شنو اعمالك الصالحة؟ شنو تبشرني؟ احنا جاي نبني لك قصور بالجنة وانت من اهل الجنة، وجيت حتى انا ابشرك. صديق؟ اي صدق، وهنيئا لك. شو انا ما مصدق. انا مغايب، ساعدوني. الله يعطيك مغايب. ما مصدق انا اعمالك الصالحة؟ اسالها، قل كم واحد احنا بالبيت. اقول لك مغايب، كم واحد احنا بالبيت؟ شنو قضية؟ هو بس انا وياك. تاكدي، باوع يمنى يسرى. انت بيك شي؟ هو بس انا وياك. هذا صدق الاعمال الصالحة، ما حد يشوفه بس اني. ها، هسه صدقيت؟ اريد اشوف القصور بالجنة، تقدر تراويني اياها؟ سهلة ابو خضر، تدلل، انت بس غمض عيونك. غمضت، اريد اشوف القصر الكبير. خليك مغمض. يلا مغايب، خلينا نبوق البيت على السريع قبل لا يقعد. يلا. يا ابوي، باقوا البيت كله، حتى البردات بايقينها، ما خلوا لك شيء. هو هذا الباقني. يلا اشطب قدامنا. هو هذا الباقك؟ اي سيدي، هو باقني، بس انا ذيب ما انغلب، ما ادري شلون غلبني. لا، واضح مبين عليك لوتي، ما تنغلب، هسه نطيح لك حظ. سيدي، انا من قد ما لوتي يصيحوا لي خضير الواوي. اشرح لنا شلون نفذت السرقة على خضير الواوي. سيدي، سويت نفس اعماله الصالحة، طلعت الوصلة من جيبي وقلت له خل اشوفك القصور مالتك بالجنه، وقلت له غمض عيونك، هو غمض عيونه وحطيتها على راسه هيك. يلا بسرعة، خلينا نبوق البيت، يلا جيبوا المطبخ، جيبوا المطبخ.